السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناتي، وفي حلقة جديدة من حلقات ممثلين زمان هنتكلم عن الفنان الراحل متولي علوان. الفنان متولي علوان هو ممثل مصري من مواليد محافظة الشرقية، وحب التمثيل منذ طفولته، حيث كان يتردد على دور السينما في الزقازيق. كان أول أعماله مسلسل أبناء العاصفة، واشتغل متولي علوان مع عمالقة التمثيل في مصر، حيث شارك في فيلم قاهر الزمن عام 1987، وشارك في أفلام جاءنا البيان التالي وعوكل وبوحة وصاحب صاحبه وإتش دبور. اتوفى في ديسمبر عام 2008. مدون ليه أكتر من 220 عمل فني، منهم في 2005 فيلم واحد كابتشينو وفيلم درس خصوص، وفي عام 2006 كان بيشتغل في فيلم أيظن، كان عضو لجنة اختبار الأصوات، وفي 2007 شارك في فيلم خليج نعمة، وفي عام 2009 كان آخر أعماله مسلسل أدهم الشرقاوي. ويعد متولي علوان من أبرز ضيوف الشرف في السينما المصرية، اللي تركوا بصمة بارزة في ذاكرة الجمهور، اللي ظل عالقا بإفيهات بسيطة وكوميدية رغم امتلاكه حنجرة ذو صوت غليظ وجسم ضخم، وتفتقد ملامحه علامات الوسام. وروى ابنه المخرج اسمه إيهاب متولي علوان تفاصيل اللحظات الأخيرة في حياة والده وواقعة الوفاة، إذ لفظ أنفاسه الأخيرة بشكل مفاجئ في عام 2008 بالتزامن مع ليلة رأس السنة الهجرية، كاشفا لم يمر بأزمة صحية على الإطلاق. واستعاد إيهاب ذكرياته مع والده في اليوم الأخير له، إنه استيقظ الفنان قبل الفجر استعدادا للتوجه إلى موقع التصوير في دهشور، حيث كان يصور مشاهده في مسلسل أدهم الشرقاوي. بيقول: كنت مستيقظا في ذلك الوقت، وصفحني بشدة، وكان وجهه مضيئا بشكل غريب، وكاد باب الشقة أن يسقط على الأرض بعد أن أغلقه بيده وهو يودعني، وتعجب جدا من حدته وقتها. وقال إنه حصلت صدفة عجيبة في الجنازة، إنه غسل والدي وكفن وصلى عليه مرتين، أحدهم في القاهرة والتانية في الشرقية، والحركة ما كانتش مقصودة على الإطلاق، حيث أن عملية تغسيل الجثمان والكفن تمت في القاهرة بشكل طبيعي، ثم سافرنا إلى الشرقية استعدادا للدفن. ولكن عند وصولنا مساء اقترحت العائلة بتأجيل الدفن للصباح، وطلبوا بتغسيل الجثمان مجددا، وكذلك الكفن، ومن ثم الصلاة عليه. وكشف ابن متولي علوان تفاصيل الساعات الأخيرة لوالده، أنه كان في لوكيشن التصوير الذي لفظ فيه أنفاسه الأخيرة، موضحا أنه بعد انتهاء تصوير المشهد الأول له الذي اختتمه بالآية القرآنية: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوه، ليسقط مغشيا على الأرض، موضحا الجميع توقع أنه اندمج في الدور وأغمى عليه، لكنهم أرسلوه إلى المستشفى وتوفى. الفنان الراحل متولي علوان تاريخ ميلاده كان 13 نوفمبر عام 1929، وتاريخ وفاته 28 ديسمبر عام 2008. اللهم اغفر له وارحمه. كنا نتحدث عن الفنان الراحل متولي علوان رحمة الله عليه.